Bonjour. Bonjour. مدام فريال. نعم. في هيدي البوكيه من مسيو كرم. Wow، شو مزوي عن جد، merci beaucoup، كلك ذوق. أهلاً. Okay. بتعقد، قل له ميرسي كثير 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 لمسيو كرم. على كل حال هلا بحكي انا. هيدا هو. الو، ايه استاذ، انا وصلت. إيه انا بحكي. لا لا، علقت بعجقه، وحياتك كان في عجقه، انا كان بدي اجي قبل نص ساعة بس ما كان في مجال ابدا، مسكر السير. هلا وصلت، انا هلا على الباب عند مدام فريال عم بعطيها البوكيه. شو بيبي شي؟ ايه طيب يلا طيب ايه okay خلص مشي الحال. ولا الي؟ ايه لحظة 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 لك ايدك هول الي؟ خلص. شو في هلا؟ ما قال انه مش الحال هلا، من بعد ما مش الحال خلص ما بقى في لزوم للورد. بالاول كان بده يعطيك الوردات باول موعد، مش من بعد ما مش الحال وخلصته. هلا قال لي ارجع اخذهم، شو بعمل يعني انا؟ جعلتي لي اياهم، نزعتيهم.